تداولت المصادر العسكرية الأمريكية أن سفينة النقل البرمائية اليو اس اس جون بي مارثا أو ما تسمى بال LPD-26 قد عادت مؤخرا إلى ميناء موطنها في سان دييغو. وقد عاد البحارة وجنود المارينز على متن السفينة جون بي مارثا العاملين ضمن مجموعة الاستعداد البرمائية بوكسر، أو كما تعرف أيضا باسم البوكسر أمفيبيوس ريدي جروب ARG، وكان ذلك في منطقة المحيط الهندي والمحيط الهادي، حيث تحاول الولايات المتحدة تعزيز الشراكة مع الدول الحليفة لها وزيادة استعدادها القتالي. ففي غرب المحيط الهادي شارك البحارة الأمريكيون ومشاة البحرية الأمريكية في مناورات وتدريبات عسكرية متعددة الأطراف، بما في ذلك سلسلة مناورات التايجر سترايك مع القوات الماليزية، ومناورات الكوبريشن of Float Readiness and Training Exercise CARAT مع قوات بروناي البحرية، ومناورات الكمانداغ 3 مع الفلبين. ويقول المراقبون قدمت كل مناورة فرصة لفرقة العمل البرمائية في البوكسر ARG الأمريكية لإجراء تدريب مع القوات المسلحة لكل دولة ومواجهة التحديات المختلفة معا، خاصة التحديات الصينية الأخيرة. وهنا مثلت سفينة النقل البرمائي اليو اس اس جون بي مارثا LPD-26 مجموعة البوكسر ARG في فيس كابتنام في الهند، وفي جدة في المملكة العربية السعودية لتعزيز التعاون الأمني الإقليمي، خاصة بعد طلب المملكة العربية السعودية الحماية من القوات الأمريكية وزيادة عدد القوات على أرض المملكة. ومن الجدير بالذكر أن مجموعة الاستعداد البرمائية البوكسر ARG تضم السفينة البرمائية الحربية اليو اس اس بوكسر LHD-4 وسفينة النقل البرمائي اليو اس اس جون بي مارثا LPD-26 وسفينة الإنزال البرمائية اليو اس اس هاربرز فري LSD-49. وإلى هنا سنكمل التقرير بالحديث عن سفينة النقل البرمائية اليو اس اس جون بي مارثا، والتي تنتمي إلى فئة سفن النقل البرمائي السان أنطونيو كلاس، والتي تعرف أيضا بمنصة إنزال LPD. LPD هي اختصارا لللاندنج بلاتفورم دوك. حلت فئة سفن السان أنطونيو كلاس محل فئة سفن النقل البرمائي الأقدم الأوستن كلاس، وفئة سفن إنزال الدبابات النيوبورت كلاس، وكذلك فئة سفن الشحن ونقل البضائع البرمائية التشارلستون كلاس، التي تم إحالتها جميعا للتقاعد من خدمة البحرية الأمريكية. ففي البداية تم اقتراح تشييد 12 سفينة من فئة السان أنطونيو كلاس، إلا أن التمويل توفر ل11 سفينة فقط، وتم تقديم التكلفة بحوالي 890 مليون دولار أمريكي للسفينة الواحدة، ولكن عند التنفيذ تبين أن متوسط التكلفة وصل إلى مليار و600 مليون دولار. ولاحقا تم منح تمويل لبناء سفينتين إضافيتين ليصبح مجموع سفن الفئة 13 سفينة من LPD، وتم أيضا التخطيط لإلحاق هذه السفن ب13 سفينة أخرى فيما يعرف بالسان أنطونيو كلاس فلايت 2، حيث وقعت وزارة الدفاع الأمريكية مع شركة إنجلز شيب بيلدينج التابعة للهانتنغتون إنجلز إندستريز عقدا لبناء السفينة الأولى من المرحلة الثانية، وقدرت قيمة هذا العقد بمليار و470 مليون دولار. تم تصميم فئة السان أنطونيو كلاس لتمد البحرية الأمريكية وقوات المارينز بسفن حديثة مرتبطة بشبكة معلومات للعمل مع منصات القرن ال21 كالطائرات الأمريكية الحديثة الشبه عمودية MV-22 Osprey، والمركبة الهجومية البرمائية Expeditionary Fighting Vehicle EFV، وقوارب الإنزال LCAC. وبالمقارنة مع الفئة السابقة تعتبر السان أنطونيو أضخم بنحو 25%، حيث تزيد إزاحتها عن 25 ألف طن عندما تكون محملة بالكامل. ورغم أن هذه الفئة تحمل عددا أقل من جنود البحرية، إلا أنها تتمتع بضعف المساحة المتاحة للمركبات والطائرات وقوارب الإنزال. وهنا تمتاز فئة السان أنطونيو بصفات عالية لتعزيز صمودها إلى جانب تكنولوجيا حاسوبية متقدمة، فبالإضافة إلى منظومة الصواريخ ذات الهياكل الدوارة الرام
للحماية من التهديدات الجوية، فإن الفئة صممت لتقليل التوقيع الراداري، أي ببعض الخصائص الشبحية، حيث تزيد تقنيات تقليل المقطع العرضي الراداري RCS المجهز بها سفن هذه الفئة من صعوبة تحديد موقع السفينة واستهدافها. وتشمل المزايا الأخرى على متن هذه الفئة حماية محسنة ضد القذائف البالستية، وكذلك تبعات الانفجارات النووية، وهيكلها محصن من الصدمات أو ما يسمى بالشوك هاردن ستراكشر. وجهزت هذه الفئة بنظم واسعة للاتصالات والقيادة والسيطرة والاستخبارات لدعم مهام الحملات الحربية الحالية وكذلك المتوقعة في القرن 21. وصممت فئة سان أنطونيو بنظام الدفاع الذاتي المتكامل Integrated Ship Self-Defense System أو ما يسمى SSDS، حيث يدمج النظام الرادارات وأجهزة الاستشعار الأخرى، كما يتحكم في أنظمة الأسلحة من أجل توفير القدرة التلقائية السريعة الأوتوماتيكية على الاستجابة للتهديدات الجوية. وتعد سفينة USS جون بي مارثا LPD-26 التي شاركت في عمليات نشر المجموعة البوكسر ARG السفينة العاشرة من فئة السان أنطونيو، حيث منحت شركة إنجل شيب بيلدينج عقدا لبناء السفينة في الأول من أبريل عام 2010. وأطلقت السفينة إلى البحر في 30 من أكتوبر عام 2014. وتسلمت البحرية الأمريكية في 13 من مايو عام 2016 بشكل رسمي، واعتمدت في الخدمة في 8 من أكتوبر عام 2016. المواصفات العامة للUSS جون بي مارثا LPD-26 هي سفينة نقل برمائية. أما الشركة المصنعة فهي إنجل شيب بيلدينج، وتاريخ بدء بناء السفينة 6 من فبراير عام 2012. اعتمدت السفينة رسميا في 8 من أكتوبر عام 2016. أما الفئة التي تنتمي لها فهي فئة سفن النقل البرمائي السان أنطونيو كلاس. إزاحة السفينة 25,000 طن وهي محملة بالكامل. طول السفينة الإجمالي 208 أمتار و50 سنتيمترا، وعرض السفينة الإجمالي 31 مترا و90 سنتيمترا. ويدفع السفينة 4 محركات ديزل بحرية توربو متعاقبة من طراز كولت بايلستيك، وبقوة 40,000 حصان، وزوجا من محاور الدفع. السرعة القصوى 41 كيلومترا في الساعة. وزودت السفينة بزوجا من قوارب الإنزال المحمولة LCAC Air Cushion، وزورق إنزال معدات واحد LCU Conventional. وسعت هذه السفينة 699 جنديا، ويصل إلى 800 جنديا. طاقم السفينة 32 ضابطا و364 جنديا. سلحت هذه السفينة بزوجا من مدافع البوش ماستر 2 بعيار 30 ملم للدفاع ضد الأهداف السطحية القريبة، وزوجا من قاذفات صواريخ ذات الهياكل الدوارة أو ما يسمى Rolling Airframe Missile للدفاع الجوي. وتستطيع السفينة حمل زوجا من مروحيات CH-53 سوبر ستاليون، أو زوجا من طائرتي MV-22 Osprey، أو 4 مروحيات من طراز CH-46 سي نايت، أو طائرات البيل AH-1 كوبرا أو سيكورسكي H-60، أو طائرات البيل UH-1 يوروكيو.